السلام عليكم يا أحباب. طبخة اليوم هي صيادية وسمك وكابوريا وسلطة الجرجير. تفضلوا على الطريقة. جبنا رز نقعناه بالمي، كاسة، عملت كاسة، فرمت بصلة، بحط يعني المقدار المناسب للزيت، زيت مازولا، وبقعد بحمر البصلة، بحمرها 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 لحتى توصل لعندي لدرجة يعني انتو بتفكروها احترقت. هي بتكون احترقت بس مو لآخر الحرق، يعني انتو بتفكروها اني احترقت بس هي اسا ما بتكون، يعني ما، لا ما احترقت، نحن بدنا اياها توصل لهون. بعد ما صارت لهذا اللون حطيت لها كاسة ونص، كاسة ونص مي. هون أنا الجرجير غسلته، نقعته أول مرة وشلته، هي نقعته تاني مرة وشلته، وبرجع بنقعه تالت مرة. وهلأ بشيله على التنشيف بهذه بهي يعني مثل تاعت الفرامة، بس في إلها مكان للتنشيف، وبتنشف بشكل كتير كبير. يعني بنقطع الجرجير قطع كبيرة لأني هو بيدبل كتير. بندورة بنقطعها أربع أرباع. عصرنا ليمونة، هيك كان جاهز. بنحط فوق منه الليمون. بننتقل على الرز، بنغسله منيح لبين ما غليت المي، مية الصيادية، بنحطها فوق منهم. بنحط شوية ملح، بنحركهم وبنغطيهم وبنضعف تحت منهم. هيك صارت النتيجة. بشيلها على طرف. هي أول طبق. الحمد لله رب العالمين، يعني خلصنا. جينا على الكابوريا، في له مكان من ورا بنشيله، وعند التم بنغسله، يعني بنحاول نغسله من كل الجهات. تعامل معه بحذر لأني يعني بيوجع لما يعني بيندقر في بإيديه. يعني خلصنا هيك الغسيل، فرمنا عليه بصلة، على فكرة كتير طيب عن جد رائع. بنحط له بصلة وبنحط له معلقة بهار وشوية ملح وبنحركه بهالشكل وبنحطه على النار. هون السمك أنا ما كنت موجودة، فللأسف هيك إجاني السمك مفتوح بهالطريقة. هذا الطريقة بنعمله لما بنطلع لبرا بدنا نشوي، يعني بالشوي بهيك بهالشكل. بس خلاص يعني هذا اللي صار، وإنه أنا كنت عاملة حسابي على القلي فكملت شغلي مشان القلي. قطعته بهالشكل. وهلأ أول شي توم وكزبرة، حطيت بهارات، بابريكا، كركم وكمون وملح. بنحركهم، بنتبل السمكات لأني بحط شوية بهار، أنا نسيت ما قلكم نحط بهار. بنقسم نص الكمية البهار وبنحطها مع كاسة طحين، ونحط الطحين بكيس. هون اجينا نتبل السمكات، تبلتهم كلهم، والكيس حطيت له نص البهارات وحركته كرمال وقت اللي بدي اقلي. قبل ما اقلي بحطه بلتهم بالطحين، بلت السمك بالطحين. هون أنا عملت السمك بالطحين. اشتركتوا. ما تنسوا تحطوا الاشتراك بقناتي، تعملوا اشتراك بقناتي مطبخ حدوتي العربية. وما تنسوا تحطوا اللايك. وهون قليت السمك، بلشت اقلي السمك وعم اقلب الكابوريا. هيك لحد ما تخلص الكمية. حطيتهم كلهم، يعني هن السمكتين حطيتهم كلهم وبلشت هون بالسلطة، بس ما بدها شي، بس زيت وملح وبندورة وجرجير ومنحركن، وحطينا لهم حمض وخلص. بصل ما بصل ما بدهم، هيك كتير طيبة. وهلأ هيك خلصنا الحمد لله رب العالمين. هذا الصيادية وهذه السمكات كانوا عم يقرشوا، طيبين طيبين كتير الحمد لله رب العالمين. والكابوريا كانت رائعة بجد بجد. وهذا صحن السلطة، وإن شاء الله 100,000 صحة وهنا، وشكرا كتير لكم.